اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنديرو فيه الصفحة رقم 46 ورقم 47. في هذا التمرين رقم 10 قال لك اسيدي كمل لينا هاد الارقام اللي كاينين هنايا، غتكملهم نتايا بشي كلمات من عندك، يعني خاصك تكون انت شايف الدرس باش تعرف شنو غدير في بلاصة هاد الارقام هادو. المهم راه الاجوبة كاينين هنا. le butane هو واحد الغاز، يعني هو غاز البوتان هو اللي تيكون في البوطه، ياك؟ brûle يعني كيتحترق en présence ديال l'oxygène. هنا غدير في رقم 1 غدير l'oxygène، صافي. la combustion complète du butane produit، يعني الاحتراق الكامل، حيت كاين احتراق كامل واحتراق غير كامل. الاحتراق الكامل ديال البوتان كينتج لينا ثنائي اكسيد الكربون والماء، صافي. قال لك on peut identifier le dioxyde de carbone avec le test de ديالاش؟ يعني قال لك نقدروا identifier نعرفوا واش ثنائي اكسيد الكربون كاين. باش كنعرفوا ايش من test كنديروا؟ ماء الجير، صافي. ماء الجير، هاد l'eau de chaux هو ماء الجير، صافي. اذا 4، lorsqu'il n'y a pas suffisamment de dioxygène، فاش ما تيكونش الاكسجين بزاف، الاحتراق la combustion ديال ال butane produit des fumées noires contenant، ياك؟ فاش تيكون بعض المرات العافية ما تكونش فيها، بعض المرات فاش كتشعل البوطه كتولي بحال كتطلع لك العافية كحلة. علاش؟ حيت ما تيكونش الاكسجين بزاف، ياك؟ وفاش تيكون هذيك العافية هذيك كتطلع ديك الدخان كحل، هذاك الدخان كحل تيكون فيه ال monoxyde de carbone والكربون والماء والبوتان، صافي. يعني تيكونوا فيه هادو بربعه. اذا هادشي اللي كاين، non brûlé، البوتان ما تيكونش محترق، ما كيتحرقش كامل، كيبقى طالع هذاك الغاز تا هو في الهواء، صافي. اذا هادشي اللي كاين. ندوزو لهنايا للسؤال رقم 11، غنجاوبو بصحيح ولا غلط، صحيح ولا غلط. نهبطو شوية تحت باش تبان لينا الورقه. اذا هنا صحيح ولا غلط، عندنا الجملة الاولى غلط. علاش غلط؟ حيت قال لك هنا مثلا شنو قال لك في هذه الجملة هذه؟ قال لك la combustion ديال ال butane dans un milieu riche en dioxygène est toujours incomplète. قال لك الاحتراق ديال الغاز البوتان في واحد المكان غني بالاكسجين كتكون غير كامله. بالعكس، الا كان الاكسجين بزاف كتكون الاحتراق تيكون كامل، صافي. اذا هذه الجملة اللي كاتبين لك هما راها غلطه، صافي. السؤال الثاني قال لك pour obtenir une combustion complète، قال لك باش نحصلوا على واحد الاحتراق كامل، il faut خاصنا الاكسجين يكون كافي. واش صحيحه الجملة ولا غلط؟ صحيحه، خاص الاكسجين يكون كافي باش يكون الاحتراق كامل، صافي. قال لك السؤال هنايا، قال لك انا كاتبهم هنا حتى هنا ما كيبانش لكم واقيلا بزاف، نشوفوا هنايا هما كيبانونا. قال لك الا كان الاحتراق غير كامل ديال البوتان، ديال غاز البوتان، il ne se forme que dioxyde de carbone. قال لك كيتكون لنا غير ثنائي اكسيد الكربون الا كان الاحتراق غير كامل. يلا شفنا حنا الفوق اخر حاجة شفناها، الا كان احتراق غير كامل راه كيتنتج هاد ال monoxyde de carbone اللي الرمز ديالو هو CO، والكربون وعاوتاني شي حوايج اخرين، والبوتان غير محترق، صافي. اذا ماشي ما تيكونش في الاحتراق الغير الكامل للبوتان، راه ما تيكونش اللي كينتج لينا غير هاد ال dioxyde de carbone بوحدو، لا، راه تيكونوا بزاف د الحوايج، صافي. والجملة الرابعة راها صحيحه. قال لك الاحتراق ديال الكربون يقدر يكون incomplet. اي بصح، يقدر يكون incomplet الا ما كانش الاكسجين بزاف. هادشي اللي قلنا هنايا، si l'oxygène est insuffisant، صافي. اذا هادشي اللي كاين. ندوزو التمرين اسيدي رقم 12. خاصك تختار كلمة من هاد الكلمات اللي كاينين هنا. المهم الكلمة اللي غتختارها انا راه كاتبها لك هنا. يعني البوتان واش هو محرق، واش هو اللي كيحرق ولا هو المحترق؟ هنا البوتان هو الغاز اللي كيتحرق، صافي، هو carburant. قال لك هنا الجملة on ne peut pas sentir le monoxyde de carbone. وهذاك هاد ال monoxyde de carbone راه واحد الغاز سام جدا، ولكن الرمز ديالو هو CO، وراه سام جدا الخطورة ديالو راه انه ما كتقدرش تشمو، ما عندوش ريحه. حتى هذاك الغاز اللي كاين في البوطه راه ما عندوش الريحة في الاصل، هذيك الريحة غير كيديروها ليه باش انت تشمو، فهمتي؟ حيت هو راه غاز بدون رائحه، الغاز اللي في البوطه غير كيزيدوا ليه هما ديك الريحة كتخرج معاه باش تعرف الا كان مطلوق في الدار. متفقين؟ اذا هادشي اللي كاين. باقي الاجوبة. هي هادي. هنا غدير invisible. Le monoxyde de carbone راه invisible، راه ما عندوش الريحة وما كيتشافش، يعني ما كتشوفوش، يعني ما تقدرش تقول راه كحل ولا صفر ولا خضر. Le monoxyde de carbone se forme s'il y a pas assez d'oxygène. امتى كيتكون هذا ال monoxyde de carbone؟ كيتكون الا ما كانش الاكسجين بزاف، يعني الا ما كانش الاحتراق كامل. Lorsqu'il fait froid dehors، فاش يكون البرد، on ne doit pas boucher les aérations d'une pièce dans laquelle se trouve une cuisinière à gaz. قال لك فاش ما تيكونش البرد راه ما خاصكش شي بلاصة فيها بوطه، يعني شي بلاصة فيها البوطه ولا شي حاجه كتخدم بالغاز، ما خاصكش تسد الشراجم كاملين. علاش؟ حيت يقدر هذاك الاحتراق ما يكونش كامل ديال الغاز اللي كتطلق من البوطه. وقلنا الاحتراق لما كانش كامل كينتج لينا هاد ال CO، ولا تنتج لينا هاد ال CO راه هو غاز سام يقدر يقتلك. صافي، اذا هادشي اللي كاين. ندوزو للتمرين رقم 13. نقراو هنايا بعدا شنو قال لك. Pour cuire des brochettes sur un barbecue، بغاو هاد pour cuire يعني باش نطيبو ولا باش brochettes هو الشوا، مدايرين واحد القطبان ديال الشوا. قال لك باش نطيبو هذوك القطبان ديال الشوا، احمد utilise un sac de 6 كيلو ديال الفاخر، ال charbon هو الفاخر، charbon de bois، صافي، الفاخر ديال العود. Lorsqu'on fait brûler 3 kilos de charbon، il se dégage 11 كيلو ديال dioxyde de carbone lorsque la combustion est complète. قال لك اسيدي احمد هذا استخدم 6 كيلو ديال الفاخر، 6 كيلو ديال الفاخر. وهذا الفاخر مكون اساسا، كنعرفين حنا الفاخر اغلبية ديالو كربون، وكاتبين لك هنا qui contient essentiellement du carbone، ياك؟ هو الكربون. زيد اسيدي، وهذا عطاولك معلومه، قال لك الا حرقنا 3 كيلو ديال الفاخر مثلا، حرقنا 3 كيلو ديال الكربون، كينتج لينا 11 كيلو ديال ال dioxyde de carbone. متفقين؟ انا نهبط شوية هنا. دابا شنو قلنا؟ قلنا الا حرقتي 3 كيلو، راه حرقتي 3 كيلو ديال الكربون كتعطيك 11 كيلو ديال ال CO. 3 كيلو ديال الكربون ديال ال C كتعطيك 11 كيلو ديال هذاك الغاز السام اللي قلنا، ياك؟ شنو قال لك؟ ها حنا كاتبهم لك هنايا. احمد utilise un sac de، هادو هما المعطيات اللي عاطينا في التمرين. عاطينك ان احمد استعمل 6 كيلو ديال الفاخر، وعاطينك ان كل 3 كيلو كتنتج لينا 11 كيلوغرام ديال ال dioxyde de carbone، ياك؟ وقال لك اسيدي كتب لينا écrire le bilan de la transformation chimique réalisée. فاش كتحرق نتايا، فاش كدير داك الاحتراق، شنو كتحرق؟ كتحرق الكربون مع هذاك الاكسجين كيولي CO2. كيتنتج شنو كيتنتج؟ كيتنتج لينا CO2. صافي، اذا هادشي اللي كاين. هذا هو السؤال الاول. قال لك quelle est la masse de dioxyde de carbone s'est formée lors cuisson des brochettes؟ دابا هاد قلنا حنا 3 كيلوغرام، 3 كيلوغرام كتنتج لينا 11 كيلو ديال CO2، ديال هاد ال dioxyde de carbone. احمد دار 6 كيلو ديال الكربون، يعني شحال غتنتج ليه ديال ال monoxyde؟ هنا كنديروا العلاقة الثلاثيه. العلاقة الثلاثية نديرها لكم هنا الا بغيتي، انا راه شارحها لك هنا ولكن نعاود، تقدر الناس ناسينا. دابا 3 كيلو ديال الفاخر، 3 كيلو هي ديال 3 كيلو ديال الكربون كتنتج لينا 11 الكيلو ديال هذاك ال CO2، ديال ال CO، ماشي ال CO2، ديال ال CO. حنا عند هاد احمد طحن حرق 6 كيلو ديال الفاخر، donc 6 كيلو ديال الفاخر شحال غتنتج ليه هنايا ديال هاد ال monoxyde؟ هنا كنديروا العلاقة الثلاثيه. كنشد هاد علامة الاستفهام اللي كنقلب لها، كندير تساوي وكندير خط طويل. دابا 3 كيلو كتعطينا 11، 6 شحال غتعطينا؟ كندير هذاك اللي كنقلب اللي كنديرو بحال هكا، وكندير تساوي وكندير خط طويل، وكنمشي نضرب هادو اللي كيشوفوا في بعضياتهم بحال هكا. كنضرب هذا في هذا، نضرب 6 في 11 وغنقسم على هذاك اللي بقى ليا، بقات ليا 3. صافي، الا حسبتي هذه شحال تعطيك؟ هي 22، يعني 22 كيلوغرام ديال dioxyde de carbone. صافي، اذا هذا الشيء انا راه شرحته لك هنا بالقواعد زعما وداك الشيء. انت ما تقدر تكتب هذه الا بغيتي باش الاستاذ يعرفك منين جاتك وداك الشيء، وبغيتي تقتصر غير على هاد العلاقة الثلاثية اللي كتبت لك هنايا ماشي مشكل، تكتب هذه. تكتب هادي وتزيد تكتب وراها هادي اللي فيها الجواب، واخير دير واحد الخلاصة بحال هكا. صافي، اذا هادشي اللي كاين حتى لهنايا في هاد السؤال هذا. ندوزو السؤال اللي من بعدو. قال لك quelle masse de charbon de bois faut-il pour former 33 كيلوغرام ديال dioxyde de carbone؟ دابا نفسها، غير هنا دابا قال لك حنا بغينا ننتجو 33 كيلوغرام ديال dioxyde de carbone. حنا دابا في هذا السؤال هذا، هذا السؤال رقم 3، شنو قلنا دابا؟ قلنا 3 كيلو ديال الفاخر كتعطينا 11 كيلو ديال CO. حنا دابا بغينا في هذا السؤال هذا شحال باش نتجو 33 كيلوغرام ديال هذا ال CO هذا. نفسها، غنديرو العلاقة الثلاثيه. غنديرو العلاقة الثلاثيه، شنو قلنا في العلاقة الثلاثيه؟ شنو كنديرو؟ كنكتبو هذا ونديرو تساوي هادو اللي متقابلين، غندير 3 في 33 ونقسمها على 11. اذا هادشي اللي كاين درت هنايا، وغتلقاها هي هي 9. اذا انت بدا تكتب من هنايا وكتب هذا، وفي الاخر قول لهم نستنتج ان كذا 9 كيلو ديال ال charbon de bois خاصنا باش نفورمي واحد 33 كيلوغرام ديال dioxyde de carbone. المهم، تمرين 14 تا هو راه بحالو، يعني فيه خاصك تكتب واحد المعادله. المعادلة اللي خاصك تكتب هي هذه. هنا قال لك décris ces deux transformations chimiques. المهم، هذا هو الاول وهذا هو الثاني. السؤال رقم 2، calcule le volume de dioxyde nécessaire pour une combustion complète. مهم، هنايا شنو خاصك هنا؟ بعد هذا التمرين خاصني وقيلا نشرح لكم عاد باش نقول لكم الاجوبه. المهم، نشوف نهبط هذا الرباط ممكن هنايا وما هو هنايا. قال لك دابا باش نحرقوا، شوف هنا، قال لك هنايا، تبع معايا، يعني هنايا هنا في هذه البلاصة هذه، قال لك اسيدي la combustion complète d'un litre de méthane. قال لك باش الاحتراق الكامل ديال 1 اترو ديال الغاز الميثان كيخصو 2 اترو ديال الاكسجين، ياك؟ و1 اترو ديال الغاز البوتان خاصو 6.5 اترو ديال الاكسجين، ياك؟ دابا الاحتراق الكامل ديال الميثان خاصو 2 اترو ديال الاكسجين، واحتراق الكامل ديال 1 اترو ديال غاز البوتان خاصو 6.5 اترو ديال الاكسجين، ياك؟ قال لك اسيدي on réalise، كندير كنحرقوا 2 اترو ديال الميثان ثم 2 اترو ديال البوتان. حرقنا 2 اترو ديال هاد الغاز الميثان و2 اترو ديال هاد الغاز البوتان. on utilise chaque combustion 4 لتر، يعني في الاحتراق الاول استخدمنا 4 اترو ديال الغاز الاكسجين، وفي الاحتراق الثاني استخدمنا عاوتاني 4 كيلو، 4 اترو ديال غاز الاكسجين. هاد السؤال الاول هذا قال لك écris شنو هما هذوك المعادلات اللي غادي يكونوا، شنو هما اللي غيتفاعلوا مع بعضياتهم، وشنو غيكونوا النواتج. شنو غادي يكونوا النواتج؟ المهم، غاز الميثان الرمز ديالو راه هو هذا، هو هذا اللي كاين هنا، وغاز البوتان راكم غتكونوا شفتوه في القسم بزاف، راه هو هذا. صافي، اللي مهم هنايا تعقل على هذا غاز الميثان الرمز ديالو، وتعقل على غاز هذا البوتان الرمز ديالو. السؤال الثاني قال لك calculer le volume de dioxygène nécessaire pour combustion complète de tout هذاك غاز البوتان يتحرك كامل. حنا شنو قلنا؟ اجي نشوفو، نعاودوها هنايا ولا نعاودوها في الجنب؟ نعاودوها في الجنب. قلنا شنو؟ قلنا 1 لتر ديال غاز البوتان، 1 لتر ديال، نكتبها بوتان، ديال البوتان هكا كيعطيني خاصو 6.5 ديال الاكسجين، 6.5 اترو ديال الاكسجين، ياك؟ هما حرقوا شحال ديال غاز البوتان؟ شحال؟ نرجعو هنا باش نشوفو شحال حرقوا. قال لك 2 لتر، 2 لتر، يعني شحال خاصها ديال سميتو ديال غاز البوتان؟ 2 لتر شحال غتكون خاصة؟ لا حرقت، بغيت نحرق انا 2 لتر هنايا ديال غاز البوتان، شحال غتكون خاصها من اترو ديال الاكسجين؟ اذا هنايا غندير عاوتاني كيف قلنا قبيله، غندير العلاقة الثلاثيه. 1 لتر ديال البوتان خاصها 6.5، 2 لتر شحال غتكون فيها؟ كندير بحال هكا تساوي، نطول هاد الخط، نضرب هاد الجوج اللي كيبانو في بعضياتهم، غنضرب جوج في 6.5. 6.5 في جوج، ونقسم على هذا الرقم اللي كاين هنا اللي هو واحد، وغتجيني هنايا يعني غتجيني 13، يعني خاصني 13 لتر. اذا هادشي اللي غتكتب هنايا، يعني هنا غتكتب جوج، هنايا راه عندنا حنا في التمرين كاينه جوج ماشي خمسة، جوج، وهنايا غدير اثنان، وغتجيك هنايا 13، 13 لتر ديال، خاصك 13 لتر ديال الاكسجين باش يتحترق لك هذاك غاز الميثان، غاز البوتان كامل. صافي، اذا هادشي اللي كاين هنايا في التمرين 15. فيه غير اسئلة ديال الدرس: شنو هو combustible؟ شنو هو comburant؟ شنو هي chaleur؟ هذا هو مثلث الشر اللي كنقولوا ليه ثلاثي الشر. خاصك الجسم المحترق هو ال comburant، هذاك المحرق وسميتو هو المحرق، كاين المحرق والمحترق والحراره. صافي، ضروري ثلاثة خاص يكونوا باش تشعل العافيه. صافي، هنا قال لك عطيني un شي exemple، راني جاوبت لك عليهم هنايا بال détail. كاين باس الا دخلتي لهاد la chaîne هادي ودرتي فيها شي j'aime ولا abonner الا بغيتي، تصنت هنا الا بغيتي لشي حاجه، ما بغيتي هو هذاك، ما بغيتيش. شكرا لكم بزاف. والتمرين رقم 16 يعني هو اللي بقى لينا. قال لك هذا واحد الشخص كيكمي 20 كارو في النهار، ياك؟ وهذيك كل كارو كينتج لينا واحد القدر ديال ال monoxyde de carbone، كينتج واحد الغاز سميتو monoxyde de carbone. هذا الشخص هذا كيكمي 20 كارو، وكل كارو كينتج لينا 20 مليلتر، 20 مليلتر، راني كاتبها لك هنا، 20 مليلتر ديال هاد ال monoxyde de carbone. يعني هو قال لك شحال في العام غادي ينتج لنا هاد السيد هذا ديال ال monoxyde de carbone؟ حنا عارفين كل سيجار واحدة، كارو واحد كينتج 20 مليلتر، يعني 20 كارو شحال غادي ينتج؟ يعني غادي ينتج لينا 20 في 20، يعني 400 مليلتر في النهار واحد. هذه كل نهار غينتج لينا 400 مليلتر، يعني كاتبها لك هنا en une journée، في نهار واحد هاد monsieur X غادي ينتج لينا 400 مليلتر ديال هاد ال monoxyde de carbone. يعني في عام، والعام لا خدينا فيه 365 يوم، غادي نديرو يعني شحال غيكون كينتج؟ غادي نضربو هادي راها كل نهار، غنضربوها في عدد الايام، غنلقاوها هي هادي، يعني 1000، يعني 146,000 مليلتر ديال هاد ال monoxyde de carbone. الا بغينا نحولوها للتر خاصنا نقسموها على 1000، يعني غتولي 146 لتر ديال هاد الغاز السام. يعني هاد الراجل بوحدو كينتج لينا 146 ايترو ديال الغاز السام كدور لينا في الهواء. وتخيل شحال من واحد كيكمي، يعني راه بزاف بزاف ديال الغاز كيبقى يدور في الهواء، غاز سام بزاف وكيقتل الى بقى في شي بلاصة ما فيهاش شراجم محلولين ولا شي حاجه. اذا هادشي اللي كاين في الفيديو، شكرا لكم بزاف.